بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين تطهوها
صيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وزيارتنا ووقوفنا وتسبيحنا وتهليلنا وتشهدنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا لا تجرب بها وجوهنا يا مولانا ويا خير الناصرين. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلط من ايماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والاخره إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولأخواتنا ولأخوات عدواتنا ولأستاذ أستاذنا ولمشايخنا السنة والتوسنة وبلدنا عندك الدعاء الخير والزيارة. الصلاة والسلام عليك يا سلطان الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. زيادة في شرف النبي وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. اللهم يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله. Muhammed Resulullah aleyhissalatullah.
صل عليه. وكم لك من جاهل لدى الحشر مخبر. لكن جمال الله لا
صبه نصب مدمعان
Ah!
وسلم وبارك عليه. الله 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 محلى رسول الله. أفتحت لك الجنات وسمد بك الهلال. أفتحت لك الجنات وسمد بك ألف إلا ملأ وهو مصحاب من للهدى
جنتا دارين وكرم لهون نزلا. من فاته منك وصل حظه الندم. من فاته منك وصل حظه الندم ومن تكن همه تسمو به الهمم. وناظر في سوى معنى ولا سعت بي إلى
العبد عبدكم والروح عندكم
لك الجلال لك الجلال الذي دانت لهيبته يا مطلع النور يا مطلع النور يا مطلع النور عرب الأرض والعجم. ففي الحنايا فؤاد خافق بكم وفي العيون دموع دون أذيهم. ففي الحنايا فؤاد خافق بكم وفي العيون وفي العيون دموع دون أديم. أهيم وجدا ولي في الحب رابطة والله ما غاب عن عيني خيالكم. أهيم وجدا أهيم وجدا ولي في الحب رابطة والله ما غاب عن عيني خيالكم. آوي إليكم على وجد فتشفع لي في حالة القرب إني من عبيدكم. آوي إليكم آوي إليكم على السر في هذا الوجود ويا أبا الحقيقة قلبي هائم بكم. آوي إليكم على وجد فتشفع لي في حالة القرب إني من عبيدكم. يا نقطة السر يا نقطة السر يا رسول الله يا نقطة السر في هذا الوجود ويا أبا الحقيقة قلبي هائم بكم. المستغيث بكم بالله معتصم وأنت بحر لديك الجود والكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا على النبي. علينا طال يا سعد المطال فأزعجنا التباعد والمطال. علينا طال يا سعد المطال فأزعجنا التباعد والمطال. وريم الرقمتين جفا دلالا وقد يضني أخا الولع الدلال. وريم الرقمتين جفا دلالا وقد يضني أخا الولع الدلال. أما وجمال من أهوى وهذا أما وجمال ما
من أهوى وهذا يمين قد تهز له الجبال أما وجمال من أهوى وهذا يمين قد تهز له الجبال لنا في الحب عهد ليس يرمى بنقض والوفاء له رجال وأطيب ليلة وأطيب ليلة باللطف مرت وقطالت وأقصرها الوصال يطوف علي يطوف علي من حبي خيال فيرقص موجتي ذاك الخيال يطوف علي من حبي خيال فيرقص موجتي ذاك الخيال يمر بنا نسيم الوصل ليلا يمر بنا نسيم الوصل ليلا فيلفي في جوانحنا اشتعال وابكي والدموع لانحدار وابكي والدموع لانحدار كحجر السيل ترسل التلال ألا يا سعد ألا يا سعد دارك رب شوق عليه سطى برمشته الغزال ألا يا سعد دارك رب شوق عليه سطى برمشته الغزال فهل يا سعد تجمعنا الليالي هو يظهر من ضمير الغيب حال أسعد إذا سمع لي Yeah.
كيف نكتب الطلول غرامة وفؤادي على الطلول ترامة فاعذروني يا لودي بحبي فلقد علم القلوب الغرامة. أسهر الليل والقا ذا شجون وأرى لذة المنام حراما. أسهر الليل والقا ذا شجون وأرى لذة المنام حراما وأعيد الكلام والحب قولي أنا لولاه ما عرفت الكلام. أسهر الليل والها ذا شجون وأرى لذة المنام حرام وأعيد الكلام وأعيد الكلام والحب قولي أنا لولاه ما عرفت الكلام. يا ندامة يا ندامة ساعدونا على الهوى يا ندامة ما أحيلا لما وصلنا سحيرا وقرأنا على الحبيب السلام. ما أحيلا لما وصلنا سحيرا وقرأنا على الديار السلام وشممنا مسك الخدود لطيفا ورأينا الرايات والأعلام. يا أجمل الأنبياء يا أجمل الأصدياء يا خاتم الرسل ما أعلاك في قلبي يا ذا الذي نسخة الأكوان في رضويا يا ذا الذي نسخة الأكوان.
فوق السماوات يا هذا حبيب غدا عنا العدا يا هذا حبيب غدا عنا العدا يا ربنا اعطف علينا قلبه الزاكيا يا نفس لا تقنطي يا
والمختار ليس يخيب النبي يا نور النبي يا نور النبي
هذا الحبيب فقل في الشعر حسانا وصغ من المدح في فقل في الشعر حسانا وصف من المدح في عليا الحال هذا الحبيب الذي طابت شمائله أطفت على الكون إشراقا وإيمانا هذا الحبيب الحبيب فقل في الشعر حسانا وصغ من المدح في عليا أطفت على الكون إشراقا وإيمانا وهذه طيبة الجرة ضاحكة ضمت حبيبا ففاضت منه ريحانا والسامعين والحاضرين وأمة النبي أجمعين هذا الحبيب الذي طابت شمائله أضفت على الكون إشراقا وإيمانا وهذه طيبة الغراء ضمت حبيبا ففاضت منه ريحانا متع فؤادك في أنسام روضته وزود الروح أشواقا وتحنانا فكل شيء جميل في مرابعها طابت بأحمد كمان خير يا الله يا
ما نبت الأراك على طه بديع الحسن ذاك وآله والصحابة ما تبنى مزار فوق أغصان تحاكى أيا ظبي الملاح متى لقاك متى أشهد عروسا من خباك متى عيني تشاهد يا حبيبي فريد الحسن داخل في رباك
متى تغري يقبل منك كفا عسى عطف بلمس من يداك. مليح الوجه كم هجر وصد وراع النجم من شغفي فداك. له جيد يحاكي الظبي طولا ووجنته كورد في ازدهاك. وراحته تجود بغير حد سحابا ممطرا فامدد يداك. شريف ومقلته ومقلته بنور ومقلته بنور القلب تسبي ومقلته بنور الله تسبي. وكم سلبت عقولا في هواك. واجمل منك لم تر قط عين واكمل في الصفات وفي سناك. شريف الذات والابعاد القران طبيع في الملاحه لا تحاكى. خلقت مبرئا من كل عيب وفاق على الورى قدرا علاكا. وما شمس الضحى وبدر كم وكل الحسن في معنى سناكا. حويت الحسن بالقران وخلق فائق اعلى دراكا. فسبحان الذي انشاك بدرا فعم الخافقين سنا علاكا. وحزت من المهيمن كل فضل ومرتبه تفوق على السماكا. حباك الله انواع البرايا شمائلك السماحه من اباكا. وخاطبك المهيمن يا حبيبي تقدم لا تخف هذا رباكا. ولا تك مثل موسى يا محمد فدس بسطا ولا تخلع حداكا. تمتع بالشهود يا مبرح وقر عينا فما قدر تجاكا. وسل ما شئت من إرب وقصد لديك خزائني فامدد يداكا. لك السبع المثاني كل فضل على من رده رب لم تراكا. لك القرآن معجزة وشرعا وتبيانا وأحكاما تحاكا. به نزل الأمين عليك وحيا كلاما أعجز البلغاء ذاكا. إذا ضاق الخناق وعز خطب فقال كل نفسي من لذاك. يقول الأنبياء والرسل جمعا محمد ما لها أحد سواك. وتصد للمهيمن عند عرش وتحمده محامد لم تحاكى. تجاوبك النداء أشفع تشفع وتشفع في العصاة وفي حماك. صلى الله عليه وسلم. لك الحوض المبرد في القيام وتسقي منه من آت وفاكا. لواء الحمد يعقد فوق رأسك وجيش الأنبياء صفا لذاك. رؤوفا يا رحيما بالبرايا أغثني ملجأ روحي فداك. فجب بحر النوال على محب ببابك واقف الراهي عطاك. فأصلح يا حبيبي فساد قلبي وخذ بيدي وأدخلني رباك. ومتعني بنور الوجه حبا وأكسني جمالا من بهاك. عليك الله صلى يا عمادي مع التسليم ما طلعت سماك. وآلك والصحابة ما تغنى مزار فوق أغصان تحاكى. صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الإله على النور الذي ظهر. طيب لنا بشهر ربيع الأول اشتهر. أضاءت الأرض نورا يوم مولده وأصبح الكون من أنفاسه عبرا. هو الذي نارك الدنيا بطلعته وسره في قلوب العارفين ترى. من بطن عمينة للعالمين بدا مولود حصن سماه يخجل الغمراء. هو الذي نارت الدنيا بطلعته وسره في قلوب العارفين سرى.
العالمين بدا مولود حسن سما هو يختل الغمرائز جاءت ملائكة الرحمن تشهده كيما تمتع من أنواره نظرا طافوا به الأرض والأكوان أجمعها ليشهد الناس سرا كان مستطرا ياهو وأخبر أمه عن الذي حملها بفخره عز قدر البيت وافتخرا الله هو الذي كل من في الكون يعشقه ويترب الصف معناه إذا ذكرا هذا يتيم فقيرا زاده شرف من أجله تكرم الأيتام والفقراء هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا النبي الذي من زار حجرته نال الحنا والمنى والسول والوقرا صلى عليه إله العرش ما سجعا حمامة فوق غصن ما يسي سحرا اللهم صل وسلم وبارك